هلو جايز، طبعا اليوم بسوي لكم شرح كيف تشترون الدف من ذي اللعبة. اوكي، هذه اللعبة. اول شيء تضغطون على ذي، ان شاء الله تفهمون من شرحي يعني. تنزلون تحت تحت تحت، بعدين تلاقون ذا الخيار هذا، شفتوا ذا الخيار، تضغطون عليه. بعدين يطلع لكم عاد الدف والقنبلة وذا الشراب. تضغطون على ذا مثلا دف، تشترونه ب15 روبوكس. يطلع لكم هنا، يطلع لكم تقدرون تشترونه، بس أنا شاريته يعني. وبس مثلا القنبلة ذي 200 روبوكس بس، وتشترونه وخلاص. إن شاء الله فهمتوا يعني من شرحي، وبس باي.